حلقة هذا اليوم سنتكلم فيها عن مفهوم الكفاية. كثيرا ما نسأل لماذا أحيانا حتى المزيد لا يكفي. نسعى وراء أحلامنا المتمثلة بالثروة والسلطة والنفوذ، باعتقادنا بأن هذا السعي سوف يحل جميع مشاكلنا، ومع ذلك غالبا ما يكون بلوغ القمة هو اللحظة التي يبدأ فيها أحيانا الشعور بالفراغ. يغفل الكثيرون عن أن عقلية اللهث وراء المزيد وعدم الشعور بالاكتفاء حتى بلوغ مرحلة فيها فوات الأوان يكتشفون عندها بأنهم كانوا يضيعون وقتهم وطاقاتهم ويخسرون علاقاتهم، كل ذلك في سبيل الحصول المستمر على الفرصة الجذابة التالية. لكن عند بلوغ القمة يكتشف اللاهثون وراء المزيد بأنهم لا يشعرون بشيء، وعند فوات العمر يكتشفون بأن ما شعروا به في حياتهم كان مجرد قلق مكتوم ورغبة شديدة في الحصول على المزيد من أجل المزيد نفسه، لأنهم كانوا يتجاهلون الأسباب الكامنة وراء عقلية المزيد من أجل المزيد. تمتد جذور سعينا الدؤوب وراء المزيد إلى ملايين السنين، إلى أسلافنا الصيادين وجامعي الثمار الذين واجهوا الحياة الصعبة، حياة الندرة وعدم اليقين والتي كانت قاسية. في الماضي السحيق كان أولئك الذين لديهم دافع غير قابل للشبع لاكتساب الموارد ومزيدا من الموارد. كان هذا السلوك يجلب لهم المكانة الاجتماعية ويكفل لهم البقاء والحياة، ويرفع من فرصهم في الحصول على الزواج والمصاهرة والإنجاب. وقد ترسخت سلوكيات اللهث وراء المزيد كضرورة تطورية في بنيتنا العصبية. كان أسلافنا الذين اكتنزوا الطعام في أوقات الوفرة تتوفر لهم فرص أكبر في النجاة في فترات المجاعات التي كانت سمة متكررة عبر التاريخ البشري. وقد تطورت حالة البحث عن المزيد كعقلية لكي تضمن فرصا أكبر للبقاء، وتحول هذا السلوك إلى إرث جيني يحفز سلوك التملك عبر الأجيال، لتصبح حالة اللهث وراء محاولات الاستحواذ على المزيد في نهاية المطاف جوانب أساسية في تركيبة العقل البشري. لكن المفارقة في هذه الظاهرة هي أننا اليوم نعيش في ظروف مختلفة عن أسلافنا اليوم، فلا نواجه مجاعات تهدد البقاء، وكما هو الحال فإن معظم البشر حاليا يعيشون في حالة من الوفرة غير المسبوقة عبر التاريخ، إلا أن أدمغتنا لا زالت تعمل وفق نسق البرمجة القديمة، والتي تربط سلوك البحث عن الحصول على المزيد بإمكانية البقاء على قيد الحياة والنجاح. وعقلية اللهث وراء تحقيق المزيد تعززها مسألة مقارنة أنفسنا بالآخرين، ونحن دائما نقارن أنفسنا بالآخرين حتى لو لم نريد أن نفعل ذلك، فهي عملية تلقائية ولا شعورية. في مفهوم المقارنة الاجتماعية هذه، والتي تؤثر بنا بشكل كبير وتؤثر على أنماط استهلاكنا. في الماضي السحيق عندما عاش أسلافنا في مجتمعات صغيرة، كان أولئك الذين يقارنون أنفسهم بالآخرين ويتنافسون معهم في امتلاك الموارد المادية أو المعنوية كانوا أفضل حالا من الآخرين في الاستحواذ وجمع الموارد والمنافع. من بعد ذلك تحول هذا السلوك التنافسي إلى غريزة مقارنة الذات مع الآخرين بشكل دائم، وتتجلى هذه السلوكيات اليوم في أشكال مختلفة مثل الاستهلاك المفرط وصرف المال. نحن نقيس قيمتنا ليس بالمقاييس المطلقة، ولكن من خلال مكانتنا ومقارنة مع الآخرين من الناس، مما يؤدي إلى دورة لا نهاية لها من الرغبة في الحصول على المزيد لدعم أو لرفع مكانتنا النسبية التي تحسن من فرص البقاء والنجاح في الحياة. بسبب كثرة المجاعات التي واجهت أسلافنا في الماضي، كان أولئك الذين يتمكنون من الحصول على كمية كافية من الموارد كانوا أكثر عرضة للصمود في الأوقات الصعبة. هذه الظروف الصعبة طورت عقلية الندرة، وظلت هذه العقلية قائمة إلى هذا اليوم حتى في ظل الوفرة الحديثة. إننا نجمع الممتلكات والثروات لأن أدمغتنا تعتقد بأن مفهوم القناعة أو الشعور بالكفاية على أنها مشاعر رضا محفوفة بالمخاطر قد تؤدي بنا إلى صعوبات في حياتنا المستقبلية.
لكن كيف نتحرر من قيود البرمجة القديمة لحياة واقعية أكثر سعادة؟ تمثل التحدي الذي نواجهه في عالمنا اليوم في الاعتراف بأن هذه الآليات النفسية التي تطورت عبر الأزمان والتاريخ البشري، والتي كانت في يوم من الأيام مفيدة لأسلافنا، يمكن أن تصبح ضارة في السياقات الحديثة. فالغرائز نفسها التي ضمنت البقاء في الماضي تؤدي بنا الآن إلى سلوك استهلاكي غير مبرر، وربما الغرق في الديون لغرض إشباع حاجاتنا الاستهلاكية، وتلوث بيئي على سبيل المثال في المواد الملوثة نتيجة لإفراطنا في الاستهلاك، واضطرابات نفسية نتيجة لحالة القلق المصاحب لحالة عدم الرضا الأبدي مما نملكه فعليا، وعملية المقارنة الاجتماعية مع الآخرين. علينا أن نمارس الشعور الواعي بالامتنان لما بين أيدينا، وأن نضع حدود متعمدة للاستهلاك، وأن ندرب أنفسنا على الرضا الواعي، وأن نغلب الحصول على السعادة من الخبرات اليومية كالتواجد مع أحبائنا أو أصدقائنا أو أسرنا، أو ممارسة هواياتنا، أو التأمل في نعمة الوجود في الطبيعة بدلا من اللهث المستمر وراء الممتلكات المادية. ونعمل على الاهتمام بعلاقاتنا الاجتماعية. وتشير الأبحاث أن الأفراد ذوي العلاقات الاجتماعية القوية يبلغون عن رضا أكبر في الحياة بغض النظر عن ثرواتهم المادية. في نهاية المطاف يستلزم فهم سبب عدم رضانا إدراك أننا نحمل إرثا نفسيا قد تكون في ثقافاتنا وعقولنا منذ آلاف السنين. إن طبيعتنا الشرهة ليست عيبا في الشخصية، بل هي آلية تكيف مكنت الجنس البشري من البقاء والازدهار عبر الأزمان الصعبة. ومن خلال إدراك هذه الخلفية التطورية علينا اتخاذ قرار واعي بشأن كيفية الاستجابة لهذه الدوافع القديمة. يمكننا تحقيق طمأنينة أكبر مع رغباتنا، مع احترام الحاجة الإنسانية الأساسية للنمو والتواصل. ومن المفارقات العجيبة أننا عندما نركض خلف المزيد نثير إعجاب الآخرين من حولنا، ونجدهم يشيدون بجهودنا المضنية، لكنهم لا يشعرون بأننا على وشك الإرهاق، ونبدو لهم من الخارج بأننا نتقدم ونزدهر، لكن داخليا قد لا نشعر بذلك. وللخروج من هذه الدوائر من الضروري إعادة تعريف معنى النجاح الحقيقي، ليس وفقا للمعايير المجتمعية، بل بناء على تعريفاتنا الخاصة لمفهوم الكفاية. إن ترسيخ مفهوم الكفاية لديك يضع حدودا تحمي وقتك وطاقتك وسعادتك بشكل عام، فهو يوقف السعي اللامتناهي وراء الحصول على الماديات والاستهلاك لتحقيق نجاح مبتور ينتهي بالإنهاك والمرض والشيخوخة المبكرة. إن ترسيخ مفهوم واقعي للكفاية سوف يسمح لنا بالتركيز على ما يهم حقا، وما يهم حقا هو علاقاتنا الاجتماعية وصحتنا الجسدية وصحتنا النفسية والعمل الهادف والتجارب المثرية. وما يهم حقا هو عندما نفهم معنى الكفاية هو أن نتوقف بشكل متعمد وواعي عن مقارنة أنفسنا بالآخرين، ونتخلى عن السعي وراء تعريف شخص آخر للنجاح. بدلا من ذلك نبدأ في بناء تفسيرنا الخاص لحياة مرضية. تذكر أن المال مجرد أداة وليس الهدف النهائي. مارس حياة من الامتنان اليومي لتحويل عقلك من حالة الشعور بالندرة إلى حالة الشعور بالوفرة. قلل من تضخم نمط الحياة. وثق كتابيا معنى الكفاية بالنسبة لك، وراجعه بانتظام. وصلنا إلى نهاية الحلقة. شكرا على المتابعة. مع السلامة.